هذا البرنامج برعاية هلو جايز، مساء الخير وحياكم الله بالحلقة الرابعة من الفاشن هاوس اوف دييغو سيزن 2. يا جماعة ما ابي اوضح اكثر، خلونا نبلش. دكتور طارق، اهلا بالسلام. دكتور عليكم السلام. دكتور، وايد مرضى يروحون خلال فترات العلاج، لكن انا يعني السؤال اللي بقوله، هل المريض يمكن يكون مخطئ خلال فترات علاجه؟ ايه، في خطأ طبي من الاطباء نفسهم، وفي اخطاء تصير من المرضى. احنا نبي لي من المرضى. ايه. بعض المرضى يجون عجولين جدا، يبون الشغله كن فيكون، وللاسف ما تصير. واذا صارت دائما يصير، خلينا نقول احنا نشوف تصير دوامه ومشاكل تصير من وراها. يعني اغلب الاطباء ما يبون يضرون المريض، بس ساعات تصير في انه مجبور الدكتور قاعد يحاول يسوي كومبرومايز، او قاعد يحاول يرجع على قولتهم، على اساس يحاول يصلح الشيء اللي هو مو مقتنع فيه من الاساس، او هي مو مقتنع فيه من الاساس. فيفضل المريض قبل ما يدش في اي اجراء يستفسر عن الاجراء، يروح عند الدكتور، يروح عند دكتورين ثلاثه، ولما يسال الدكتور راح يتعرف اول شيء الدكتور يشرح له الاساسيات، ويشرح له الاشياء اللي خلال العلاج، قبل العلاج وخلال العلاج وبعد العلاج. اذا قدر يستوعب الدكتور شرح شغلات حق المريض، يعني اوكي انا اقدر افهم من الدكتور فاهم شغله ومجهز المريض الاشياء اللي بتجيله بعدين. وهم دكتور ما قاطعك، هم ان المريض لما يسوي هالبروسيجر قاعد يكسب توعيه صحيه. بالضبط، اكيد. وبالنهايه عقب ما يروح الدكتور يستفسر، يروح مره ثانيه هم يشيك بالنت، ويشيك مره ثانيه ويتاكد هذا الاجراء هل هو سليم ولا مو سليم، لان بالنهايه الجسم ما هو مثلا قطعه تجرب فيها وتخربها. صح. في اشياء تصير خلاص بعد ما نقدر نعدلها. وللاسف المرضى عبالهم اوكي اليوم نسوي العمليه باكر نسوي عمليه ثانيه، لا مو بهالسهوله. يعرف ناس في وايد مو بهالسهوله، وللاسف ساعات احنا نوقف ونقول حق المريض ما نقدر، والمريض ينصدم يقول شلون. فللاسف ساعات فعلا ما نقدر، يعني ندش في احراجات مع مرضى، وللاسف ترد حق عمليه التوعيه وفهم المريض للاجراء، وفهم المريض لحدود امكانيات الدكتور. عبالهم بالنهايه هم يبون معجزات من الدكتور، هو فعليا ما تصير، ويبون معجزات من جسمهم، والجسم يبي له وقت لانه يلتئم. الجسم انت قاعد تتعامل مع يسمونه بايولوجيكال سيستم، او اداء حيوي او جهاز حيوي، فلازم تعطيه وقته للالتئام والوقته على اساس يستجيب معاك. اذا ما احترمت الجهاز هذا ما راح يحترمك. صح، ما راح يحترمك، واخر شيء بيبقع ولا بيصير فيه وبيصير فيه. فترى مرات مو تحملون الدكاتره دائما الخطا، ترى مرات يمكن الخطا يكون من عندكم، يا انه يكون lack of information، ما عندكم توعيه صحيه، او ان انتم وايد مستعجلين. ف this is the medical room مع دكتور طارق النقي. ان شاء الله بعد الحلقه اللي بعدها عندنا موضوع اخر. عبير الياسين، حياك الله بالبيوتي روم. ثانك يو عبير، واخيرا ان تكوني معاي. صح، اخيرا. كل مره نسوي موعد وما نقدر ما نسوي. حلو. Are you ready? Yeah. Let's start. يلا.
يا جماعة الخير لأن شقائق راح يكون اللغة معها والتواصل بالإنجليزي أفضل من العربي. please I'm so sorry، أنا جدا أتأسف منكم إن راح أتكلم in English all the time with شقائق now. So what do you think about the makeup? It's amazing, clean and glowing, shining. I liked it. And the hair? Ariel hair? Yeah, now you can call شقائق all the time Ariel. Ariel, But yeah. with a black virgin hair. Thank you I will so make much. it tomorrow. Really? Yeah. I'll be waiting then. No. No, I'll be waiting. Or a wig maybe. Yeah, it's better. Contact شقائق for an Ariel custom or something. Yeah. Yeah, good. Thank you so much. Thank you. It's my pleasure to working with you It's and my Abir. pleasure. Thank you so much. Yeah. And I'll just be waiting to see the final result of the episode, and you give like the perfect poses I've Thank ever you. saw with a model. My respect to everyone, but she's so good. Oh my God, Really. thank you. Thank you. شقائق Ariel. If شقائق is too difficult to pronounce, like with the name, say Ariel. Ariel. You will see in her profile that she's Ariel. Thank you so much, شقائق. Can't wait to take the photos. Yeah, let's go. Yeah. Thank you so much, dear. Thank you. وبكذي نقدر احنا نشوف التوتوريال اون ريوايند كل مره مع عبير الياسين. اول شيء ابي اعرف تسريحه شقايق حطيتوا لها اسم ولا للحين؟ اي انا وانت حطينا لها شنو اسم. هو؟ اريل. اللي يبي التسريحه اللي كانت على شقايق يروح عند صالون عبير الياسين يقول نبي تسريحه اريل. وشنو التريد مارك اللي انا شفته بمكياجك اليوم؟ ما شاء الله الحواجب. اي لاف ايبروز، وايد احب الحواجب. يعني بدعتي بالديتيل. احب اركز على الحواجب واستخدم خلينا نقول 5 اشياء. 5 اشياء عشان يطلع الحاجب حلو. وما راح نقولهم. لا. سر. هم شافوا بس شافوا يا صح. فالسر يعتبر ولا؟ لا عادي كل مره نقولها بسناب، تابع سناب. It pays to advertise. يلا جود. كانت هذه البيوتي روم مع عبير الياسين. A piece from Iconic، قطعة من Iconic اخترتها ووظفتها في لبس نعطيها هايلايت. وتعرفون شنو هي القطعة اللي اخترتها اللي هي البريسز اللي هم هذول العلاقتين اللي أنا لابسهم حاليا. قطعة بسيطة لكن شوفوا شلون وظفتها باللبس، لكن اللي أعطيتها بوب أكثر باللبس ألا هو السكارف اللي مبين أكثر. أنا قاعد حاتي بهالموسم هذا كله شعري مسوي لوس كذي، بعدين إن شاء الله إذا عباس فكر إنه بيسوي behind the scenes راح تعرفون ليش إن أنا قاعد دمر من سالفة الشعر. no problem. braces ها. thank you so much Iconic. خلينا نكمل على الفقرات اللي بعدها. حمود عادل حياك الله بالانفلونسنج روم. الله يحييك. حمود، بما انك من المؤثرين على مواقع التواصل الاجتماعي واخر فترات طبعا انت مبدع بسالفه الفيديوز اللي قاعد تصورهم وانا اطالب بالمزيد يعني. حمود، لو قلت لك التكيف شنو تبي ترد علي؟ التكيف اول ما تنطري هالكلمه هذه هي على بالي دائما البدايات، ان انت لازم تتكيف مع ظروفك مهما كانت حالتك، مهما كانت ظروفك، انت لازم تتعايش مع كل شيء مهما كنت صغير. انت حط ببالك ان انت لازم تتكيف مع كل شيء حوالينك علشان توصل اللي انت تبيه. بكل بساطه تعلم شلون تتاقلم مع اللي حوالينك، الظروف اللي يمك، عشان توصل حق اللي انت تبيه. حلو. تكيف وعدل، وانا قاعد احاول اني اتكيف مع انه حر اليوم كنا اللوكيشن. لا الجو زين سبعتها. حلو صوت حمود عادل صح بالمارينا. حمود عادل انفلونسنج روم. المحامي محمد صفر، هلو مرة ثانية فيك. حياك الله. الله يحييك بعد راسي. الحلقة اللي فاتت كنا قاعد نتكلم عن موضوع العنف. أنا قلت لك أنا أشوف أن تربية الطيبين جيلنا إحنا وايد كانت زينة، مع أنه كان فينا كنا ننطقطق
قاسية. انا ضد الطق، بس احس ان الطق علمنا. انت قلت انا اختلف معك، انا مو معناته انه تعالوا يلا طقوا عيالكم الحين، لا مو هذا القصد. بس انه اشوف ان الطق كان شوي يعني يبي له شو قرصه اذن، شوطه واير، شيء تادب الياهل. اي بس ان انت لا تشوف ان شنو صارت، يعني شنو النتيجه، وانت شايف الجرائم الموجوده في المجمعات، وشايف الجرائم الموجوده في المدارس. واحد يذبح عشان والله خازني وانا خزيته وكذا. هل كان يصير قبل؟ ما كان يصير. ما كان يصير. ليش؟ لان هذا النتيجه تو الحين شفناها. فهي الموضوع ترى هذا وايد الامور اثرت على الاحوال الشخصيه. لما تقول الحين، لما تقول ان مثلا الطلاق صار بشكل كبير بالمجتمع الكويتي وكذا، لا تتوقع انه بعدين ما راح ياثر هذا الشيء. انا فاهمك ان العنف يولد عنف لقدام طبعا، بس انا اقصد ان النزره بسيطه، نزره شي هذه، عرفت طقه الكتف كذي. وليش ما تقول ان نبي رقابه زياده؟ نبي رقابه زياده. المشكله هو يا ان عرفت عندهم رقابه اللي فيها تقطع وايرات وكفاش خشب. وعزك الله عزك الله مكرم السامع، الاحذيه اللي تنحذف كانت علينا واحنا صغار، او يا انه يصير في تسيب، فما ندري، ما في شيء بالنص. هذا اللي صاير. لا انت ليش ما تاخذه بطريقه علميه؟ ليش ما تقول مثلا انا مثلا ابي رقابه زياده، ابي دور مثلا المدارس تكون زياده؟ ليش ما الطفل لما يكون عنده عقده ليش ما تعالجها من هو صغير؟ زين عشان لما يكبر لا ياخذ سكينه ويطق عيال الناس. نبي ان شاء الله، والله نبي ان شاء الله. ولا سالفه الطق ان ننطق، او اخر شيء مثلا احد يقولنا لا الطق يولد عليكم عنف او something من هالكلام هذا. اي طبعا انا مؤمن بهالشيء. اللي يطق بالشارع هو اكيد راح هو متعود على الشيء، وعمر العنف ما كان حل حق شيء. طبعا انا موضوع الطيبين لما كنت اتكلم ترى مجرد اخذه في شيء من الفكاهه لا اكثر، ولا منو بينطق بواير والله كنا نلشط، عرفت؟ فنلشط لشت قبل. فالطق صدق فعلا العنف يولد العنف، وهذا احد الاسباب اللي احنا قاعد نشوفها حاليا في المجتمع حوالينا. موضوع الحلقه الجايه مختلف ان شاء الله في الليجل روم مع المحامي محمد صفر. هلو جايز، حياكم Everybody's Beautiful. طبعا الراعي الرسمي ايكونيك من شركه لاند مارك. بهالفقره انا فتحت باب ومجال لبعض المتابعين الطيبين انه يقدمون حق هالفقره هذه بالذات. اخترنا 6 بنات و6 شباب على اساس نحن نساعدهم، نعطيهم بوش على المظهر اللي عندهم. هل في ناس راح يشوفون اللوك ويحبونه ويتقبلونه؟ يس، لكن خلال هذا الموسم انتظروا، حصل معانا شيء واحد، تويست، something شوي دراماتيك، ان في احد المشاركين ما عجبه اللوك، وانا احتراما للحقوق الانسانيه لاي انسان ما عرضت اللوك، لكن راح اعرض الشيب كامل، القطعه خلينا نقول شيء بسيط من الشعر، لكن الوجه نو. منو هذا الشخص؟ انتظروا. وطبعا هم هايلايت عندي، انا جايب ضيوف شرف من الموسم الاول للفاشن هاوس اوف ديجو، راح يكونون معاي هني يساعدوني بهالفقره هذه. فتحدي 50 دينار، شلون احنا نقدر بهال 50 دينار اني بلوك يكون صح. انا جاهز، انتوا جاهزين؟ ماهر شلونك؟ شو اخبارك؟ شو الدنيا؟ ماهر مانجر ستور حق ايكونيك فرع الافنيو. ماهر شو رايك بالكونسبت اللي احنا قاعد نسويه؟ كونسبت جميل جدا اللي انتوا عاملين، يعني بصراحه مبسوط جدا من حتى الفيزيتور اللي بيجوا معاك، يعني الناس قاعد تعرف ايكونيك انه حابينه جدا، مع ان في ناس كمان كانت اول مره تشوف تعرف يعني ايكونيك. زين ماهر، منو راح يكون ان شاء الله معاي انا بالاسيستنت هير؟ انا
come please. How are you? You'll be with me? I told you, don't call me what, sir. Call me what? Diego. You ready? Yes. Let's go. Anna with me and Iconic. خلينا نشوف منو معانا. Previously in season 1. اليوم ضيف الحلقة جاسم الكويتي. جاسم حياك الله. للأسف احنا عندنا مجتمعنا الخليجي أو العربي وايد يحبون ما عندهم شيء غير الطنازة أصلا على كل شيء. لو شافوا اللبس مثلا يعني نفس اللبس على مود العالمي يحطون لايك وكومنت وخلاص يوصلون السما. بالعالم العربي لا شنو هذا وين قاعدين. جاسم الكويتي حياك الله ب Everybody is beautiful. الله يحييك. الموسم الأول متى كان؟ 2000 ومتى؟ 15 16 15 بس صورناه هم كان مبكر. شهر 11 كان القميص اللي مالك الأصفر كان أي براند؟ كان جيسكا فالي. كان جاسم معاي ثاني حلقة من موسمي الأول. ايش رايك الحين بالموسم الثاني والفكرة مالته؟ وايد حبيت والله يوفقك ان شاء الله. الله يسلمك وانت حاب فكرة السوق. اكيد. That's good. انزين جاسم مستعد ان اليوم يكون معانا المشترك اللي اخترته من المتابعين اللي قدموا ونحاول احنا يكون عندنا تحدي ان نغير الستايل اللي موجود؟ ان شاء الله اكيد. ليتس جو. شوفوا الروبورتاج. مساء الخير اعزائي المشاهدين، معكم عبد اللطيف المحميد 31 سنه، موظف بالكي او سي. حبيت اشارك بالبرنامج مع اخوي محمد بسبب نجاح الموسم اللي طاف، وبعد عشان دراستي بالاعلام بالميديا اذاعه وتلفزيون، فحبيت اجرب لوك جديد والالوان جديده اللي ما جربتها ممكن تساعدني بمجال عملي. لطيف حياك الله بفقرة Everybody is beautiful. الله يحييك. شلونك؟ خير دامك بخير. انزين انا في طلب. ابي ما معك ضان، ابي يطلع لي شيب. شلون؟ شيب؟ والله من الضيم يطلع. ضيم؟ خلاص عطنا شوي من الضيم، بس يطلع شيب ارد الضيم. لا ان شاء الله ما تشوف لا ضيم بحياتك ولا شيء. حبيبي تسلم. انزين لطيف راح نسألك كم سؤال انا وجاسم على اساس نعرف بالاخير لما نحوس نطلع لك شيء يكون مناسب حق الشيء اللي انت حابه. مع شوي بوش من عندنا. اوكي جاسم؟ شنو الالوان اللي تفضل تلبسها؟ عادة الالوان يعني رمادي، ابيض، اسود، كحلي. ستاندرد. ايه الستاندرد. حلو. اليوم عادي نصدمك باخضر وردي، لا وردي مو وايد بس اما وردي حلو احبه. صدق؟ حلو على لون احس بشرتك انت مسوي تان الحين. ايه حلو. زين شنو اكثر ستايلات تحبها بالهدوم؟ عندك سبورت، شيك، كلاسيك، جوث؟ عادة كاجوال يعني العملي، بس انا احب البساطة والعملية، اي شيء قدامي اغمض والبس، بس انه يكون عملي. ندز كلاسيك اليوم يعني؟ اي انا خاطري كلاسيك لانه حلوه هيك حق كلاسيك. بس توكل على الله. كم روح. انزين ودك بستايل معين تلبسه؟ والله اللي شفت يعني كلاسيك افضل شيء. حلو. كلاسيك سهل هذا. اي كلاسيك. انزين ستايل انسى تلبسه لو شنو يصير لو تنشق الارض؟ يمكن بدل. بدل؟ اي ما البس بدل. اوكي. هذا الكلاسيك. يمكن كنت غني. في كلاسيك بس احنا راح نخليك اياها شوي المد كلاسيك. حلو. توكل على الله. حلو. شنو اكثر شيء تواجهه اثناء التسوق؟ يكون صعب عليك. يكون صعب عليك. لما انا حاكر نفسي بكذا مكان كذا محل، فمن قبل لا اروح عارف التسوق ما اطول يعني نص ساعه ربع ساعه خالص. فما عندك اي صعوبه. حق الكاجوال طبعا ما عندك اي صعوبه. ما في صعوبه بالتسوق. لا لان امشي على ستايل معين بسيط وعملي، فبسرعه القاه يعني والمحلات اللي تعامل وياها هي من عمرها تعمل، نادر ما اغير. اوكي يكونوا ثابتين تقريبا يعني. حلو. انزين شو متوقع النتيجه الختاميه تكون؟ ان شاء الله حلوه. ان شاء الله؟ ان شاء الله باذن الله. مع الشيب؟ ما راح ندرجه شيء. حلو. انا قاعد اطالع يا عالم اللي عنده شيء يسوي شيء بالشعر قولوا لي لان تعبت. طالعت لي بس خصله فوق هني وكذي عويه، فابي لا ابي شيء الخصله اللي وايد شيء لطيفيه تكون. ان شاء الله. جاسم عندنا تحدي 50 دينار نطلع فيهم لبس يكون واو. هني راح تداحرني طبعا. اي اكيد راح تداحرني طبعا.
راح يداحرني. يمكن اثر عندهم؟ والله لا الحوش ما استعلمية. لطيف. ايش راح يصير؟ راح انا ان شاء الله وجاسم هني نحاول نطلع لك اوتفيت يكون مناسب حق الاشياء اللي احنا قلنا لك اياهم وما يكون مثلا ممنوعه من ممنوعاتك. فانت راح ان شاء الله تسبقنا حق بيت واخر. حلو. المكان الرسمي اللي قاعد نصور فيه احمد راح يكون موجود اساس يشوف لك سالفه الشعر وسالفه اللحيه وكل شيء، مع انه مو ناقصك. انا شفت حلو، وانا قلت لك من اول ما تقابلت معك قلت لك مو ناقصك شيء، بس احنا بنعطي مور بوش على اللوك من عندك ونطلعك اجمل ان شاء الله. حبيبي تسلم. نبلش؟ يلا. الله يعيني على جاسم. بكذي اقدر اقول لك انه ميشن اكومبلشت. هني خلصنا بالافنيو، حسنا انا وانت دورنا ضبطنا، وللاسف في شيء واحد بس، ان انت ما راح تشوف اللوك الا لما تنعرض الحلقه حق عبد اللطيف. سادة ننطر نشوف. مع ان ترى حان علي حنا الا يبي يشوف حزنها بي معاكم بي ما راح تجي. راح تنطر لما اللوك ينحط ومثل ما اتفقنا وتداحرنا على الملابس وافريثينج. اوكي؟ زين. في سؤال حقي كنت سريع بساله. الناس يقولون انت بارد بالكلام وريلاكس، شنو هالشيء هذا تقدر ترد عليهم فيه؟ ريلاكس، بس في فرق بين البروده وبين الريلاكس. انا وايد ريلاكس، البروده لا مو. اذا جاسم الكويتي يعصب؟ اي طبعا صدق؟ جاسم ترى يعصب، انا شايف العصب. شفتها هنا؟ شوي؟ انظر الحلقه ان شاء الله من تنعرض اساس تشوف عبد اللطيف شنو سوى ان شاء الله. اوكي حبيبي، انا حاب اشكرك على تواجدك معاي هني. جسوم هو يقول جاسم الكويت، انا اقول جسوم. وانطر الحلقه لما تنعرض اساس هم انا الحين لازم اطلع من هني واروح حق وين؟ بيت واخا، احد الرعاة الرسميين حق البرنامج، لان مقرنا الرسمي حق التصوير هناك. اوكي حبيبي، ثانك يو جاسم. Be iconic. Be iconic. مساء الخير. بالنسبة لعبد اللطيف، شعرته لعبد اللطيف، نحن شعره كان شي باف خفيف من فوق، كمان لعبنا على شعراته وزبطني له. هو اللحية ما بده يشيلها، بده يخليها لسبب درجني هتديش خفيف من هون، تبعني له كلها مع بعضها على اساس يتناسق بين الشعر وبين الفيس. وهلا ان شاء الله بعد التعديلات بتشوفوا النتيجه كيف ان شاء الله.
بكذي احمد احنا اليوم نكون خلصنا everybody is beautiful. صح. شو رايك بالنتيجه الختاميه؟ بيرفكت. كلاسيك صح؟ ايه كثير حلوه. زين انا مثل ما توقعي، شوف اذا نفس توقعي انت بتكون، منو اللي مستقبح يبي يشوف اللوك النهائي؟ صاحبنا منو؟ عبد. وهم ابي لي اكثر منه. جسوم. اي جسوم. جاسم قاعد تشوف الحلقه الحين لازم يركز على اللوك ويشوفه. طلع لي قرون كذي، قرون بس وقرون، وانا من النوع اللي اقول كل شيء على لساني. عادي. ايش رايك نجيب لطيف يشوف؟ لازم نجيبه. لطيف حياك. الله يحييك. اهلا مساك نور. الريسبشن اريا، والشكر اليوم راح اقدمه حق اخيتي عزيزتي، انسانه جدا غاليه علي، رهف جيتارة. ثانك يو سو ماتش. واقدم هم شكر اخر وما زلت اشكرها، وبالموسم الاول شكرتها، وهالموسم هذا اقدم شكر اخر. اخيتي ايطاليا كيوت، ثانك يو سو ماتش من القلب يا اخت عزيزه بجد. واقدر اقول لكم من لا يشكر الناس لم يشكر الله. ثانك يو سو ماتش. لطيف حياك. الله يحييك. اهلا مساك نور. ما شاء الله لك نار. ابي انت شلون مرتاح فيه، حاب شنو الاشياء اللي مثلا تحس لو غيرناها او شيء؟ الأمانة يعني ما توقعت انه بيركب علي، اصلا يعني هاللوك ما كنت اتجرأ اني ادش. عقب ما شفت نفسي اليوم اتوقع يعني يمكن احب فيه. صدق؟ صدق تصير هبتي الجديدة جاكيت وبنطلون. صدق؟ يعني راح اشوف كذي انا؟ ان شاء الله. زي قدام؟ ان شاء الله. انزين والشيب ليش كارها انت؟ لا بالعكس احب حابه؟ الشيب. لا عمري ما صبغته. لا تصبغ نخله. حلو. ليش حلو احمد؟ بالنسبه للشعر استاذ احمد بالعكس تسلم ايدك، وشغل يعني وايد طيب. حبيبي ما قصرت. نحن عملنا زبطنا الشعر باللوك تبعك مع اللحيه، درجناهم طبعا الجوانب خلينا نجوا ستريت مع بعض، واعطينا فوليوم من فوق يبين في كثافه بالشعر، يبين الوجه قصه الوجه مع بعض. حتى احمد حفر لك بمنطقه السكسوكه هني اساس يعطيك شوي حنش، لان انت ما شاء الله حواجبك عيونك حلوين، فنبرزهم هم من تحت. طبعا مساكم على القوه. الله يقويك. جسوم بعد ما فينا اكيد. ونشكر بعد. ليش جسوم؟ ما عندي لا تجيب طاري جسوم لانه يطلع لي قرون هلا صبي. لا نشكر بعد. اي لا بس جسوم حبيبي كان مو من البست اوف ذا بست اللي انا جايبهم من الموسم الاول. اذا ما عندك مثل خلينا نقول نصايح تقولها حق عبد اللطيف. عبد اللطيف ما شاء الله شعره حلو، بس بده عينيه شوي فيه، بس ما في شيء ثاني. ان شاء الله بخير الله. والشنب؟ روعه. الشنب هو يطوله ترى يفر مبروك. لا يعني كنا نعمل له اساس نحن نخفف السماك اللي ما خففناه على اساس ما يبرز معه اكثر كمان. الا ان احلى عليك اللي يصير شوي فلات، هذول يطلعون. انت ما شاء الله عيونك حلوين، عرفت؟ خلي يطلعون اكثر ان شاء الله. يس وبليز الله يخليك ابي اشوفك شي كلاسيك لانه لايق عليك. وشفسه البنطلون ترى تعطيك طول. ايه لا احب الجفسه انا. البنطلون جفسه. انا كنت خايف ومحاتي ان انت ما تحب الجفسه. هو اللي خلاني اقتنع باللبس الجفسه. والله. اوه ذاتس جود. زين انا اخليكم تدردشون انت واحمد على ما انا اختم مع الناس اللي قاعد تشوف. اوكي حبيبي. بكذي اقدر اقول لكم ان everybody is beautiful اليوم دان. كان معنا عبد اللطيف، وحاولنا ان شوي نطلع من ستايل الكاجوال والكاروهات والستايل الشبه يومي، لانه هو عنده مقومات تساعده. مجرد معرفه واختيار صحيح حقكم كلكم، انتم بالنهايه تقدرون تطلعون لوك حتى لو كان ببجت هالكثر. وانتم قاعد تشوفون احنا استخدمنا بجت قيمته 50 دينار فقط. مع كل نهايه فقره Everybody's Beautiful قاعدين تشوفون انتم الروبورتاج اللي قاعد يطلع او الثيم اللي قاعد يطلع، نحط لكم السعر النهائي حق كل شخص معانا. ف thank you so much، ونشوفكم ان شاء الله بالفقرات اللي بعد.
هلو جايز وحياكم الله بالستارز روم. طبعا اليوم اقدر اقول انا منذ الصغر وانا اسمع واستانس، وطبعا اخواني هم من البيج فانز، واحنا نسمع خلينا نقول لا ترتجي، خلينا نقول كلومه، خلينا نقول وايد هم. انا قلبي معذب، هذه طبعا هبتي حاليا. انا اقول لك شكرا على مدى سنين طويله على الاشياء الجميله والانتاجيات الاجمل يوسف العماني جد، وانا سعيد ان شفتك بالصدق اخيرا. اول شيء يعطيكم العافيه. الله يعافيك ويعطيكم العافيه على البرنامج الحلو هذا. تسلم تسلم. واعزائي المشاهدين لا تصدقون انا اصغر منه. كنت اسمع له وايد وانا صغير. لا انا ترى من جيلك، بس انسى لانك ما شاء الله دشيت المجال بعمر صغير. اي يا اول شغله طبعا دشيت المجال انا عمري تقريبا 16 الى 17 سنه. ما كنت اغني، كنت الحن. سويت الحان حق فرقه ميامي. كان اول الحاني اللي بدعي ربنا. حلو. كانت اول اغاني مع ميامي. وبعدها قالوا ليش ما تغني؟ قلت لهم لا ما اغني. فرحنا مره سمره. وكان المطرب يومها مغرور، يعني بنفس الحز هذا المطرب صار مغرور. قال لي يوسف قم غني. قلت لهم والله ما اعرف. يا يوسف قم غني. قلت لهم ما اعرف. تعرف الياهل بيودونا حق الصالون ما يبي حلق كذي ساحبين فرقوسك الارض تعال غني. المهم ولا صعدت مسكت العود غنيت 3 اغاني. صبوحه خطبها نصيب، يلي ما قدرتي حبي، ولمع البرق اليماني. وتمت الاغاني هذه 3 سنين ضاربه معي كل حفله. حلو. يبون يوسف اقول اليوم معانا يوسف العماني، تلاقي العالم كلها قاعده اللي يشوف يقول الحين بيغني 7 اغاني 8 وانا 3 اغاني. بس حلو انه بلشت بشيء انت كنت مو حاط براسك انه بتبلش فيه. هني بدات المعركه. هني بدات انه قاموا يحطون علي حطه اللي اهل السمرات اللي كانوا يسوون حفلات. فمن ضمن الاشياء اللي كانت تصير معاي انه ما حد فيهم كان يقول لي شنو الاغنيه اللي لازم تضرب او شنو الاغنيه لازم تغنيها بالحفله. اوكي هذا واحد. فهمتك. يمسك الالبوم، يمسكون الالبوم يقول هذا الالبوم مو ناجح. يا سلام. اي لهالدرجه. بس انا فيني طبيعه، اللي يقول لي شيء هذا مو ناجح اضحك، اعرف انه راح ينجح. ما قل من الحره خلينا نقول. أيوة. من الحره. ابي عندي سؤال يوسف. طبعا انا قاعد اقول لكم قصتي، ترى نفس الشيء هو. انا صارت صدق فعلا يوسف. تسلم بعد راسي يوسف. ابي قبل لا نبلش باسئلتنا عندي سؤال، بس قول لي العمر. كم كان عمرك لما طلعت اغنيه غالي علي اللي هي لا ترتجي محبوبا؟ غالي علي يا طويل العمر يصير وتدريجي، وكان عمري تقريبا 20 الى 21 سنه. 20 19 هالحلوه. اللي مع النظاره والكتاب. ايوه النظاره والكتاب. حلو. يوسف انا عندي طبعا اسئله. اول واحد طنز على النظاره والكتاب. بس وين الاغنيه الحين؟ ما شاء الله ما شاء الله. يعني فازت في فرنسا ايام حديقه الشعب تنحط بالمنخل. والله العظيم ايام قبل كانت هبه هي ضاربه مع يا غالي مالت جيتاره. ايوه تخيل كانوا ثنتين نخلص هذه تنحط هذه تنحط واحنا نقز بحديقه الشعب ايام قبل. يوسف انا عندي اسئله ماخذها على مدى الموسم كامل، اسئله عامه او تبين عقليه الضيف على المحتوى اللي هو عايش فيه، سواء كان فني او كان طبي او اللي هو يلمع فيه. الله ممتاز. فهل انت جاهز حق الاسئله؟ انا طول عمري جاهز ان شاء الله دوم. يوسف لو قلت لك ان انت صارت عندك السلطه ان انت تتحكم بمواقع التواصل الاجتماعي، تلغي مميزات او تزيد مميزات، شنو بتسوي؟ بتشيل، بتزيل، بتزيد، وليش؟ اول شيء بشيل فكره الجمهور الفيك، لانه وايد قاعد يحطون جمهور فيك يقول لك اخر شيء انا جمهوري هو اللي يحكم علي. واخر شيء لما تيجي على المسرح ما حد يحكم عليه اللي يركب ليتات. بالضبط. هذا يعني ومايكل اوتوتون. هذا هو مايكل اوتوتون الحين اللي نازل الحين جديد. والشيء الثاني امنع اي كومنت يدش الا بعد يوم كامل، بعد ما راجع الكومنت. حلو، تكون انت معطيه الابروف انه يدخل او لا. ان هذا في الابلكيشن انه لما واحد يسجل كومنت بعد يوم ينزل الكومنت ماله. فهمت.
على اساس يراجعون الكومنت هذا زين مو زين، مو اي واحد يدش ويقط كلام. بس يوسف الحين ترى تفعلت في خاصيه جديده فلترت الكومنتات. اذا انت مو مفعلها اي كلمه انت مو عاجبك تحطها بالقاموس ما حد يقدر يحط الكلمه اللي انت ما تبيها، انت تختار الكلمات اللي ما هذه تبيها. وين بعد بعد الحلقه اوريك بس خلاص تم. هذا المطلوب. شوف انا قلت شغله مستقبليه. اعزائي المشاهدين انا انظر المستقبل. اعلم حاسه سادسه. زين يوسف، لو قلت لك عمليات التجميل، حاليا احنا مرينا بزمن وفتره صارت عمليات تجميل متاحه عند الكل، ومتاحه هم ماديا حق الكل. ليش تسالني هالسؤال؟ إيه، فانا باخذ رايك بشيء، لان رايي وايد صعب. رايي راح يدمر ناس وايد. نشوف شنو بتقول. شوف انا ابي اوصل لك النقطه، الناس ما زالت تحط قيمه كبيره. يعني هيك احد الجمهور يشوف فنان سوى اسنانه، عرفت، او سوى انفه، او حط ابره بوتوكس، عرفت، قاموا خذوا صوره قديمه حقه وحطوها، شوفوه قبل وشوفوه الحين، بهدف التحقير. شوف انا راح اتكلم شغله يمكن وايد راح يزعلون منها. اول شغله احنا مجتمعنا العربي لو ينظف من سالفه احقر الشخص الناجح كان احنا كان من زمان الكل لامع في مجاله. يعني يوم شفت لي انا بوست حق تامر حسني، هو معي بالفيسبوك، فشفت البوست ماله حط صورته قبل حط صورته الحين، قال انتم اللي قاعد تضحكون على هالصوره اللي قبل، انا فعلا هني ما عندي فلوس اقلد المشاهير، يمكن يومها هذا اللبس كان عندي انا واو، كان عندي واو، بس اشكر هذا الطفل الفقير اللي علمني اني اكبر واصير من اهم الناس الحين في العالم، اللي كون تامر حسني هذا الشخص الصغير اللي هو صوته. اللي انتم كنتوا تستهزئون فيه. الشيء الثاني نفس الشيء صار معاي. لما بديت اغني الكل استهزأ. وين تغني؟ وين تبي تدش الغنى حبيبي؟ وين توقف قدام الفطاحله؟ طبعا ما ادري شلون صارت كلمه فطاحله. مشكلتنا احنا البشر الله خلقنا كلنا بشر. احنا قمنا نحط المسميات حق نفسنا بكيفنا. اللي يحط حق نفسه ملك وما في ملك غير الله. واللي يحط حق نفسه انا شنو؟ الاسطوره مثلا. انا ما لا انا شنو ما ادري شنو. يعني مره سمعت حق مطرب من المطربين حاط حق نفسه اسم في الخليج، اسم شخص ايطالي، وهذا الشخص طبعا مو اي احد يغني مثله. فلما سمعت انا قريت هالشغله قلت الحين خلي يعترفون، خلي توصل الاغنيه الخليجيه عالميه. طب انت تلقب نفسك في اسم عالمي. انزين عشان اوريك شلون الضغط على الناجح. انا صنفت كالمطرب الخليجي الوحيد اللي اخذته قناه فيفو البريطانيه باغنيه صفوا يا بنات. روح اقرا التعليقات، ما راح اتكلم. صفوا يا بنات، روح اقرا التعليقات وراح تعرف التخلف وين والفكر الصحوي. فنقدر نقول ان ليس من شأن احد انه يقيم احد على عمله او شكله اذا هو ما عنده شهاده في المجال نفسه. ماكو، يعني انت الحين اعطيك مثال، انت الحين الخليج شنو كان قبل؟ كان بيئه صحراويه. بيئه صحراويه يعبدون اصنام لحد ما جاء الرسول صلى الله عليه وسلم، والكل دش الاسلام وتطورت، بعدين اكتشفوا النفط، بعدين مشت الدنيا صح لين صارت الدول المهمه في العالم. صح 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 صح. ما اقدر اقول انا طالع انتوا جايين تكلموني انتوا اللي كنتوا كذي، هذه انتوا اللي كنتوا كذي. يرجعون حق منه؟ حق ابليس لما قال له اسجد اللي خلقته من تراب وانا خلقتني من نار. طلعت تحس انه فايس العنجهيه، اي طلعت العنجهيه مالته. احنا لو نوخر عن العنجهيه احنا بخير. شوف انا مسوي قصيده صورتها الحين اغنيه تقول حق الشخص اللي تقعد معاه يقول لك انا وصلت القمم وانا فوق القمه. يقول من وصل فوق القمم لا تظن ممكن يتم، قبلك ترى ناس انتهت بعد ما كانت من تواضع ما هلك، بالخير كل يوصلك ما يتم غير الله سبحانه اللي خلقنا من عدم. هذه بتنزل جديده. حلو. بعدين يقول للألم دوم ابتسم، هذه لك. للألم دوم ابتسم واخذ عبره من الجسم. حلو. كل ما شفت فيه جرح يرجع الجرح يتم. صح بالضبط. لا تتواضع للظروف، لا تخاف ربي يشوف، ما يتم غير الله سبحانه اللي خلقنا من عدم. فرعون قبلك ما سلم،
غاب وغرق في وسطهم. وهذا متى بينزلون؟ هذا جديد ان شاء الله. صدق؟ اي تقول ايش فائده ظلمه للناس ولا جرحه للقيم؟ يعني انا اقدر اقول يوسف ان محسن لا مره ثانيه تعيب على نظاره او شيء، لان شوف على نظاره انت عيبت وضربت الاغنيه. صح. طبعا محسن اللي هو شو يصير؟ ولد عمتي. ولد عمتك. ولد عمة يوسف موجود معنا وكان يقول عن النظاره، شوف نجحت الاغنيه وضربت. واهم شيء النظاره. اي وفي شغله ثانيه، دخل علي مطرب عود من غير ذكر اسامي. حلو. وانا قاعد اغني الاغنيه غالي علي. قال شو الاغنيه البايخه هذه؟ زين. طبعا انا ما رديت عليه، قلت له والله رايك احترمه، انت فنان كبير ولك باع طويل بالفن وكذا. فقال لي الاغنيه هذه ما راح تنجح وطلع. انا تميت غنيت. وين هو هذا الشخص؟ احس بغنيها اكوستك. زين يوسف، لو قلت لك الناس عامة خصوصا من اللي مو داخلين مجال الفن، سواء كان غنائي فني لو ايش، المهم مجال فني، عادة الانسان اللي ما خض هالمجال يعنون مجال الفن انه مجال سلبي فاسد. ليش يظلون يعنونونه كذي وهو مو كذي؟ ترى شوف، يقول لك في عندنا مثل قديم في الكويت، يقول لك السمكه الخايسه تخرب الباقي. الوسط الفني انت لو تروح الحين اعطيك وسط الوسط الفني الشعبي. لو تروح حق الوسط الفني الشعبي من ابو داوود، سليمان القصار، راح تشوف الاستقبال، التوجيب، الحب، الحفاوه. حلو. الدش حق وسط ثاني بدون ذكر اسامي، اي وسط فيهم ما راح اقول، المهم وسط. الدش حق وسط ثاني حسد، غيره، يلمك ويكمك، تحفر، يلمك ويكمك. هذه صارت قدامي يعني. فهذه النوعيه اللي تخرب الوسط الفني. انت لو تروح مجال الاذاعه تلاقي نفس الشيء، لو تروح مجال الربع، لو واحد من ربعك يتمشى معاك وشافك انت مثلا انسان مشهور، الناس تحبك، تيجي تصور معاك، سلاح ذو حدين، يا انه يقلب عليك يا انه يشجعك، يا انه يشجعك. فيقلب عليك هذه وايد عندنا. يعني اعطيك مثال، شريت سياره انت جديده، اي فاهمك. اذا مر يمك واحد انجليزي شو يقول؟ واو نايس كار، اوه ماي جاد نايس كار، جود لاك برو. واحمر بنا مأجر، مو مأجر. عن يوم وين جاب السياره هذه؟ يا اخي انت ما عندك فلوس، ما تجيب سيارات، وتتف التاير منفجر. يحسدون الميت على موت اللي معه. هذه المشكله. حلو. زين يوسف، لو قلت لك عندنا في شغله، طبعا هي صار لها يمكن 3 سنين او 4 سنين من صار تفتح بمواقع التواصل الاجتماعي، قمنا نلاحظ ان المتابعين العرب والجمهور العربي اذا شافوا اجنبي ابدع في شيء صفقوا له، حطوا صور ويهبل ويجنن يجيك العربي، الشخص العربي ينتج نفس انتاجيه الغربي لكن احلى وبادق شيء وشيء يوصل حق الجمهور العربي. اللي شجعوا يجون حق العربي يهجمون عليه، وما يهجمون عليه بنقد، بتجريح وبقذف وشنو. نعم انت جاي تبي تقلد هذا، عبالك تركي، عبالك امريكي، عبالك. لمتى بيستمر هذا الشيء وشنو سببه؟ اعطيك اياه مثل كويتي ولا كيفك؟ عنزل فريج. شنو ليش قلت عنزل فريج؟ عنزل فريج ما تحب الا التيس الغريب. يعني انت الحين عندك ابداعات. اعطيك مثال. صح ولا انا غلطان؟ يعني انت الحين عندك ابداعات. يعني اعطيك مثال، لما انا سويت اغنيه انجليزيه، انا ماني قايل لك شنو يعني انتقاد، قلت لك روح اقرا اللي مكتوب في التعليقات مالت فيفو. ايش عنده جيبسي براون، ايش عنده ما ادري منو طالع بقناه فيفو، يلا سووا له كلكم ديسلايك. روحوا طلعوا انتم. سووا له ديسلايك. سووا له ديسلايك. ما شفت انا لحد الحين ولا اغنيه خليجيه دشت الوسط الاوروبي او الوسط الامريكي. سويت سمره في اليونيفرسال الامريكيه، يعني مدرسه امريكيه، وخليتهم يصفقون صفقه السمرات، وانتشر الالبوم هذا في 99 في لندن وفي امريكا، وقاموا يتصلون علي من هناك. وترى اعتقد هالالبومات موجوده حاليا على اليوتيوب الخاص بالنظائر. ايوه كامله مكمله. يس. وعقبها سويت اللي هي غالي علي.
ونجحت معي غالي علي وصلت لفرنسا. سويت اغنيه حق مشعل ميامي خبيتيه، اتصلوا عليه مونتي كارلو فرنسا، سووا معاه لقاء بسبه الاغنيه الخبيتيه، زي خبيتي شعرف من فرنسا ان انا احط فيها اشياء معينه. تشوف التعليقات ورده الفعل، هذا في عندنا بعد طبع يعني يبون واحد صوته يعني ما تبطل له باب السكه، مو عشان تغني ما تبطل له باب السكه عشان لا يقول لك قوه، لا تسمع صوته ايوه ورد يبي يغني، فتلاقي اللي ربعه الله شوف هذا شلون يغني ايش حالاته، ويجيب لك واحد يغني جميع المقامات من الى ويبدع وعرب ودنيا، ايش في هذا يخربط، يبوا فلان. تخيل هذه النوعيه عندنا وايد منها بالضبط، خاصه اذا رفيجي ويابا مطرب مثلا يغني احسن منه، تلاقي رفيجه هو اللي يعصب اكثر منه. بالضبط. ليش غيروه يجيبوا مطرب ثاني مو حلو مو حلو مو حلو، ولا يجيك وانت قاعد تغني يقول لك والله وقت العشاء الحين. احس صارت هالامور قدامك. صارت. انا مره صار معي موقف، كنت قاعد اغني بحفله ولا واحد يوقف عند راسي ماسك عود، كان يقول ابو يعقوب لازم اغني الحين لاني مستعجل بروح. زين ليش يعني؟ تحس انه نعم داش عرض. لا يعني ابى اغني لاني مستعجل بروح. زين ليش جاي انت؟ ليش جايني؟ حلو. زين هذا يوديني حق شيء ثاني يمكن انت تعطي فيه رد بسيط اعتقد، لان احنا ردينا على السؤال اللي بعد اعتقد هو الثقافه اللغويه. لو الناس شافوا احد يتكلم لكنه من لغه عربيه اخرى، يعني مثلا لبناني سوري، وهو اساسا ما عنده هاللكنه، او تكلم لغه ثانيه اللي هي انجليزيه افريقيه وغيرها، يحوش انتقاد انه زي خلاص احنا عرب نفهم عربي، ايش فيك تتكلم بلغه ثانيه؟ ليش الناس هم ما يصير عندها تحضر وتفهم حق الثقافه اللغويه عند البعض؟ شوف والله العظيم الناس عندهم تناقض قوي. بالضبط. ليش؟ يقول لك انا ما أيد اللي يتكلم عربي انجليزي واللي يتكلم لغه انجليزيه على العربيه، وفجاه تلاقي شوف السياره طلعت رونج سايد. انزين بالنسبه اللي قلته توك شنو؟ غير كلمه اوكي. ايه بالنسبه اللي قالته توك شنو؟ هو العالم تناقض، يعني الله يعز السامعين يعز رب العالمين. انا يمدحك اقول لك يا صقر يلي يا الاسد يلي فيك الاسد والصقر والنسر، واعطيك المدح الكامل. عربي طبعا ما تزعل. اي صح. لكن الله يعز السامع لو يا له مره ثانيه قال له حشاكم يا الحيوان راح يزعل. بالضبط. مع ان الفعل ذكرناه كله. شوف تناقض. يس. بس احنا كذي ما عندنا شيء اسمه ناجح. كان الحين اقول يس، يعني انت ليش ما اقول حسنا؟ لا لو شوف صدقني، مع انه شوف يعني انا اللغه العربيه عندي استخدمها. شوف الحلو في الموضوع مو الحلو انك انت تتكلم لغتك، تتكلم اللغه اللي مالتك عاديه، حتى لو تحط عليها انجليزي تحط عليها اي شيء، انت تتكلم بالمكان اللي انت فيه. لكن انت لو سافرت في دول عربيه لغتهم انت ما راح تفهمها. صح، فتستخدم اللغه العالميه، مجبور تتكلم معاهم عربي فصحى. يعني انا اول ما رحت الجزائر ما كنت افهم الكلام الجزائري بالضبط، فاول ما هذا المشكله ان بعدين يعني اول ما رحت ما كنت افهمه، بعدين يوم سمعته لقيته قريب انا، لان اسمع اتكلم مع توانسه، اتكلم مع مغاربه، اتكلم، فلقيته سهل علي وايد، تعلمته بسرعه، فقمت اسمعهم افهم. فكانوا اكثر اليوني صحفيين ما يعرفون ان انا افهم اللغه الجزائريه، فيدش علي السلام عليكم، اقول عليكم السلام. متى ستغني اليوم في المسرح؟ اطلع اقول له سكلتك امك. يضحك. اقول له انت داش على مقاتل؟ فلما يكلمني فهني اقدر اتفاهم معه باللغه الفصحى، فامسك اقول له انت ليش تكلمني فصحى؟ كلمني عادي. شو اقول له انني لان شنو مسكين اتكلم معه وايد فنانين مطربين يجون فما يدرون ايش السالفه، ما يفهم اللكنه المغربيه الجزائريه او الجزائريه. يعني لان ترى على فكره الناس في اغلب الناس على بالهم اللغه المغربيه قريبه على الجزائريه، لا تختلف بعد. ترى تختلف، هم في السرعه واحده، سرعه الكلام واحده، بس تختلف اختلاف السمع الارض. حلو. يعني انت عندك انه بالعكس حلو ان الواحد يتعدد باللكنات الكلاميه ولا الثقافه اللغويه على اي لغه ثانيه. حلو. انزين يوسف، في عندنا موضوع انه يجيك واحد
على انستغرام، لانه صار الحين بس واحد عباله بيعبر عن رايه دش كتب بالسيرش يوسف العماني، دخل والله انا ما عجبتني الاغنيه خليني اكتب له وعي، فيكون ما عنده شهاده فن، شهاده ادب، شهاده نقد، شهاده صحه وطب وتجميل، يدش على اي فنان اي فنانه ويبي بس ينتقد، وهو حسباله انه هو انتقاده نقد، وهو بالاخير تعدي، تجريح، شتم، وفوق كل هذا يأذي، وايد في شيء سلبي. لمتى الناس بتستمر ان هي ما عندها خبره ثقافيه وتي تبي تنقد على صاحب شأن؟ الحين لو دشيت ديوانيه حلو، لو تسولف عن الكره تلاقي كل الديوانيه بيفتوا لك عن الكره. حلو. اذا سولفت عن الدين الكل بيفتي لك عن الدين. حلو. اذا سولفت عن السياسه يطلع لك واحد هو اللي اخترع السياسه في الكره الارضيه. فالمشكله ما كلها تمشي على راي واحد انا ماشي عليه. يقول لك اذا كلمك السفيه فلا تأبه فخير من اجابته السكوت. ديليت. ديليت يعني ما ترد عليه. شوف لما يدش واحد يعبر عن رايه وانت لا رديت ولا سويت شيء، اعطيته ديليت، لا احد شاف له رايه، ويقعد بينه وبين نفسه ينتقد نفسه انه صار ولا شيء. يعني يقول لك ما علي من نباح الارض ما دامي فوق الجبل. انت قاعد فوق الجبل وتحت قاعدين ينابحون ما يصلوا لك، شو تسوي؟ خلاص اعطيهم ديليت. عليك نور. ديليت ولا ترد، تحط راسك وتنام. والبس نظارتي ايوه واحط الكتاب هذا واصور وتضرب اغنيتي وما يعرف محسن. انا بس اتحرش باللي موجودين. انزين يوسف، لو قلت لك الاهداف، طبعا اكيد انت اول ما بلشت كان عندك هدف، بس بعدين تطور كل شيء عندك وصعدت حق مرحله غير عن قبل، فهل انت اهدافك القديمه اللي ما حققتها وانت في مركز اخر تسحب اهدافك وتنجزها، ولا تغير اهدافك مع تغيير بيئتك؟ شوف انا اقول لك شغله، يمكن احنا بعالم كله واسطات، بعالم انا بطلع المطرب الفلاني تلاقي واحد قاعد من النوم قال له مثلا ميري يبي لي ماي، الله فكره، الو فلان وزع اغنيه ميري يبي لي ماي ونزلها. من يطبل له؟ من يطبل له؟ ال 10,500,000 واحد التافه اللي مثله. فلما يطبلوا له هذيل من يطلع له؟ تطلع تشاندرا الاغنيه يبي لي شاي. لا اللي بلاع البيزه اللي يدور الناس عشان يطلع وراهم فلوس، فيحط لك الفنان هذا صاحب ميري يبي لي ماي، فيصفق له لما يسالون المنتج شنو شعورك بالاغنيه؟ والله هذه الاغنيه تعبر عن راي المجتمع. ميري يبي لي ماي. وشنو الجزء الثاني يصير حق الاغنيه؟ ميري رد الماي. زين، يعني نقدر نقول ان الانسان اذا بيغير اهدافه يعتمد على نفسه اكثر ما يعتمد على الغير. والله شوف، اعتماد اول شيء على رب العالمين ونعم بالله، ونيتك صافيه، ما ترد على احد، انت تمشي بطريقك صح. هيحاربونك وايد، بيحاولون يخربون عليك وايد، يتفلسفون بحياتك وايد. اكثر شيء في الحياه اللي يتفلسفون عليك. يجي لك يعني لو يلاقون بنيه كاشخه طلعت بستايل جديد، بنيه بيقول لها يحطمونها، انت ليش سويتي كذي؟ تدرين ان فلانه سوت كذي وطلع فيها ما ادري شنو، تدري يعني البنيه من مبتسمه شويه تكتئب الى عيوز بعد، الى واحده شي عيوز كبيره وهي صغيره بالعمر، والى قاعده في البيت ما تبي تحط شيء. زين طلع يروح من لا قالوا لي فلانه سوت كذي، فلانه سوت كذي، فلانه سوت كذي، فلان سوت كذي، اخر ما تصل حق حل. انت شنو بمخك سوى؟ انا في البدايه الكل حارب، الكل انتقد، الكل قال ما ينجح، الكل قال ما يوصل حق شيء. رحت سويت، طبعا الامانه حرام عشان ما انسى، ناكر الجميل مو الاصل. اللي وقفوا معاي في حياتي وتحدوا هذه المواقف كلها، وكان طبعا اللي يتسلف، اللي ياخذ قرض علشاني، اللي ناس عمري ما انساهم. قتيبة الشمخي والنعم، فايز شمري والنعم، طلال فرحان والنعم، حسين العنزي اخو اللاعب فهد العنزي والنعم، احمد اخوي والنعم. خلينا نتذكرهم واحد واحد عشان ما انسى احد. طبعا محسن لا كلش ما وقف معي. محسن اشتكى علي يوم ما غنيت، عيب عن النظاره. عيب عن النظاره. طبعا محسن ايش اقول لك، الله يحفظه طبعا على راسهم الوالد. الله يحفظه. الكل اعطاني يعني دافع، وانا على هالدافع هذا اشتغلت. سويت اول البوم تسجيل، عقبها نزل طبعا، واشكر من كل قلبي اول انسانه فتحت لي خط مع شركه النظائر اللي انا دشيت وياها في الاعمال،
الفنانه فطومه. فطومه قعدت عند يوسف الرفاعي، قالت في مطرب اسمه يوسف العماني لازم يغني. فاتصل علي ابو يعقوب وقال لي تعال نسمع صوتك. سمع صوتي، سوينا البوم، اول البوم طبعا، هذا ما حد موضوع، هذا اول مره اقوله. حلو. اول البوم في حياتي. قعدني عمار البني من النوم عقب ما سوى الالبوم. 8 اغاني. قعدني من النوم قال لي وينك يوسف؟ قلت له والله في البيت. كان يقول ابو يعقوب كلمني قال اذا اليوم ما تسجل الالبوم راح يتاجل ليه بعد العيد. كان يومها خلاص ما بقى شيء العيد. الساعة 10:30 قلت له اليوم الساعة 6 المغرب هي عندك. و12 ان شاء الله خلصي. 8 أغاني ما شاء الله. كان ادش وشنو؟ ريل. ما كان في برو تولز ووقف وعيد، لا اذا غلط تعيد من اول الاغنية. وسالفة القص هذه ما فيها وقت، ما في قص. كان ادش واسجل 8 اغاني ورا بعض. عاد نشاز ونشاز نزل الالبوم ونجح اللي هو خبرنا الحمد لله. الحمد لله. كان اول البوم. بعدين نزلت اللي هو غالي علي، بعدين انت بحري وانا اليم، بعدين يعشقني، بعدين مجنون. انت بحري وانا اليم عجيبه عجيبه هذه الاغنيه انا وايد اعتز فيها لانها كانت الاغنيه تحصيل حاصل في الالبوم. كنت قلت خلاص يلا خلينا نكمل الالبوم. في اغنيه عندي تاليف. شنو التاليف؟ وهذا طبعا خبر حصري بعد اعطيك اياه. حلو. اللي وزع اغنيه انت بحري وانا اليم موسيقيا الفنان احمد برهان اللي غنى تارة. احب ما حسبت. ايوه احمد برهان طبعا انا وياه اكثر من اخوان، اكثر من ربع. انسان رائع يعني معرفه اهل. و رحت قعدت من النوم قام عيني مبطله مصقع. ايش فيك؟ قلت له وين الكورج؟ كان 6 الصبح. قلت له وين الكورج؟ جاي يقول كا. قلت له قاعد روح غسل وجهك. يوسف من صدقك. قلت له روح غسل وجهك. غسل وجهه وقاعد. قلت له اسمع انت بحري وانا اليم. يقول الله خوش لحن. كان يوزعها وانا وتوش الحلو ان هي كانت هيت الالبوم. سبحان الله هي وقلبي معذب. بعدين راح تشوفون شغله انا راح اقول حق يوسف كنا انت عندك حاسه سادسه والله العظيم في شغله. يوسف لو قلت لك الانسان متى يكتفي من الشهره والانتاجيه والتوسع؟ والله بالنسبه لي انا ما افكر بالشهره. والله العظيم مو كلام اعلام. انا عمري ما افكر بالشهره. يعني ما ماشي مثل ما تقول نيتي على رب العالمين. حلو. الانتاجيه متى يكتفي منها يوسف العماني؟ لما يحط حق نفسه تاريخ ينفعه. يعني الفن رساله قبل لا يكون حب وغرام. لما احط حق نفسي اغاني تاريخيه تم رساله على مدى الزمن هني انا اوقف، علشان لو وقفت يكون لي قدام العالم الشيء مرتب يحمل. وهو حمل فعلا، وانت احد جواهر زمن الطيبين. الله يخليك. مع انك شوف من يمكن تعتبر من اصغر عمرا اي من بينهم اساسا تقول انا كبرتك. زين يوسف لو قلت لك انت صاحب حسن نيه، شلون تتجنب الناس اللي تستغلك؟ سبحان الله هذا شيء طبعا برج الحمل. وعندي حاسه سادسه من الله. اعرف الشخص المو زين من اول ما اقعد معه. حلو. لو اصدمه لما احلل شخصيته بالكامل واعرف هو شنو وش يبي مني وليش قاعد يتكلم معي. لما احس ان هذا الشخص يبيني مصلحه اقول له اختصر هذه مصلحتك بس مع السلامه. الحين لو قلت لك ابي تعطيني وصف حق شخصيتك برا الكاميرا، برا كل شيء، وبرا كل اي شيء فني يمكن يظهر حق الناس. راح اختصرها بقصيده اعطيتها حق الاستاذ علي عبد الستار. اي يقول علمتني الدنيا اوقف في مهب الريح واخلي البلوى وراي وانام هادي مستريح. يا ضعيف النفس ما اشكي واقول انا مغرم طريح. خلي اتكالي على الله ولا اسمعك بكره تصيح. من زمن كان الرجل تربطه كلمه وبعضهم من حقك كلامه يظن ذا حلمه. ماني براعي نفس ثقيله ولا مغرور مريح. واحد ويامن بربه مهما نجح ويطيح. صح لسانك صح لسانك صح الدنيا صح لسانك. الحين طبعا انا ببالي طلب راح يصير، بس الطلب ما راح اطلبه منك هني، راح اطلب يا مايا عقبان، راح اطلبه منك بالتشالنج. اذا انت فزت علي انت راح تغني اللي تبي، بس اذا انا فزت انا راح اطلب الاغنيه. دان ديل تشالنج مع يوسف العماني.
تشالنج مع يوسف العماني. يوسف جاهز؟ اذا غلبتك راح انا اطلب الاغنيه، اذا انت غلبتني انت تطلب الاغنيه او انت تغني لي. انا مني لك، فزت خسرت اطلب اغنيتك. صدق؟ اي خلاص بدون ما نلعب. لا لازم العب. صدق؟ اوكي لا تنطط. اوريكم اني هو راح افوز عليك. بنشوف يا رب بنشوف. نق هذا. اوكي حلو. شني انا بفوز، راح يصير عندنا تايم دقيقة ونص، وانا احاول امثل لك الشغلة ان شاء الله. عاد مثلها صح مو تكسر. لا والله راح احاول كثر ما اقدر. اعطونا تايم. فيلم مصري جزئين، فيلمين. فيلم مصري شلون انتصرنا. فيلم مصري ممثلين بطلين. السكوت حنصور. ترى تدري شنو؟ كلمتين بس انت فزت. انت شوف، انت جيت عند واحد غلط. محسن قول لي قصتي مع الافلام العربيه، خلينا نصدق. انا اذا انام اشغل فيلم عربي، تخيل حافظ كل الافلام. شو هذا؟ اعزائي المشاهدين، بس انت قلت في شغله ثانيه. وين؟ في حجر رقم قص. اي يلا صح. يلا اذا فزت اختار الاغنيه. اوكي. حج رقم قص. زين خلاص راح اغنيها والله. اختار انا اغنيه. اي اوكي. اذا ما عليك امر ليول نبي العود وهم فوق هذا صدق. ايه احنا بنسوي شغله. الناس خلف الكواليس قاعد يقولون منو محسن حياك مع الاغنيه على اساس ناس يعرفون منو محسن. حياك والله تي اسحبك اطلع من حياك محسن حياك عشان الذبحه الوالده. حياك تعال ما راح يجي عمتي الذبحه. انت مو تسوي دقه؟ اي نسوي دقه تطلع. هذا هو. شوف الحرج. سنجل ولا تيكن؟ تعال سنجل تعال. الاغنيه اللي ابيها كلامك صح، الاغنيه اللي انت قلتها. ايه قلبي معذب. أنا قلبي معذب في هواك يا زين، وانت دوم ناسي هواي الله معاي. أسألك بالله لدوم جفيني. أنا قلبي معذب في هواك يا زين، وانت دوم ناسي هواي الله معاي. أسألك بالله لدوم جفيني. أنا اللي جنيت على حالي وبقيت وحيد. اي والله شوف غيري باع قلبه بدا من جديد. اي والله أنا اللي جنيت على حالي وبقيت وحيد. اي والله شوف غيري باع قلبه بدا من جديد. لا اتركوا لي راح يرجع لي اكيد. ان شاء الله يرجع. اذا رايح يرجع مهما يطير الطير لابد الى عشه يعود. اي والله هالعش دام انك سنجل يا محسن والناس دروا عنك باكاونت يوسف كلهم راح يدخلون يبي يشوفون صورتك وراح تشوف. زي بالصوره من الحين. احط صوره دب اي شيء. ست عناوين معنا وانا راح اروح فيها معاكم مع يوسف العماني.
يوسف 6 عناوين معنونة راح يكون أول شيء لو بقول لك أقرب عمل لك. أقرب عمل لي اللي هو عشقي المباح الحين الأخير صراحة. حلو. انزين لو قلت لك خبر حصري. خبر حصري ان راح اصور الاغنيه مع المخرج محمد سعود المطيري اللي اخرج لي غالي علي. اوكي. عناد علاء محسن. عناد علاء محسن. حلو. زين لو قلت لك عمل لو بايدك تطوره. غالي علي. لا يعني في بنشوف جانرا جديده حق غالي علي؟ والله انا قاعد افكر. امس بالليل يلا قررت هالموضوع انه بنعيد غالي علي. حلو. بالانتظار عيال. توصلني نسخه قبل الناس. واحنا قاعد نوسع انت معنا في الاستديو. تم. عناد على محسن. على فكره هو يعرف استديو اخواني وين ويقدر يصيدني وانا قاعد اسجل. انت عبيد. زين لو قلت لك حلم ناطره يتحقق. حلم ناطره يتحقق اني اشوف بنتي عروس من الحين عمرها سنه و4 شهور. ان شاء الله يا رب. ان شاء الله يا رب. إذا قلت لك أمنية ودك تتحقق بس يمكن تكون صعبة إنها تتحقق. أمنية ودي تتحقق إن الناس تترك العنجهية وأنا ولد فلان وأنت ولد فلان، أنا قبيلة فلان، أنا علان، أنت من دين هذا، المذهب هذا، أنت العنصرية. أي العنصرية هذه لو كل واحد يحط إيده بيد الثاني راح نصير قوة ما حد يقدر عليها في العالم كله. إن شاء الله يا رب. يوسف لو قلت لك شنو حاب تكون رسالتك حق كل من قاعد يتابع حلقة يوسف العماني على الفاشن هاوس اوف دييغو الموسم الثاني؟ لا تدعي الدين والإسلام وانت تدش على المشاهير وتسب. واخر شيء قبل رمضان بيومين تدز رسالة حللوني وانا سامحوني، ترى ما راح اسامحك دنيا واخرة. لا انا ولا والله يدش عليك واحد ويغلط عليك واخر شيء يدز لك رساله حللني. انا غلطت، حللني، سامحني، ماني مسامحك. حره. والله حره. يوسف انا حاب اقول اولا انا جدا سعيد ان انت ضيف من ضيوف الفاشن هاوس اوف دييغو النجوم، واللي مونسني زياده يوسف ان انا لمست جانب جديد من شخصيتك. توقعتك جدا انسان بس محتوى الكلام عنده يعطي على القدر. انصدمت بالروح المرحة الجميلة ما شاء الله، الله لا يغير. الله يسلمك. وعسى دوم من أعلى إلى أعلى إلى أعلى إلى أعلى. في شيء ما قلت لك يا بعد خلك كذي عقب هالتحبيط هذا كله اللي صار. نفس الأشخاص اتصلوا علي قبل أسبوع بعد يهنوني على جائزتي اللي خليتها في الجزائر كأفضل مطرب خليجي سفير الأغنية الخليجية في الجزائر. من المحبطين نفسهم هذول. عزمتهم على الغداء. حلو يلا زين. خسارة فيهم الغداء. يوسف مرة ثانية أقول لك سعيد وشكرا على عوار الخد اللي أعطيتني إياه بالابتسام اللي أنا طول الوقت خلف الكواليس. ومن ليلى بعد شلون ضحكت ليلى صايرة؟ أنا صراحة ضحكت ليلى من قوتها. تذكرت العملاق مال على سندباد. ومحسن شلون ضحكته؟ طبعا محسن انا اخليه يضحك الصبح عشان اقعد حق صلاه الفجر. يمكن مره زعل الديك لانه قاعد دعوه قاعد قبلي. حبيبي يوسف بعد عمري والله يعطيكم العافيه. الاستاذ زروم كانت مع يوسف العماني. قاعد يضيق خلقي ان احنا قاعدين نخلص الحلقات، وهذه الحلقه الرابعه احنا انتهينا منها من هذا الموسم الثاني للفاشن هاوس اوف دييغو. قدمنا لكم مكيال من الجمال والفائده والاشياء اللي تحوز على رضاء كل من يشاهد، بعيد عن اي تجريح او اي اساءه. فما اقدر اقول لكم الا live to love محمد دييغو.